هاد ال moustache غيخرج ليا عقلي. اولا انا كنت في السطح، ما ناوياش اصلا نصور شي فيديو ولا شي حاجه. علاش؟ حيت انا في حاله ماشي ديال التصاور. نط غير بزز، حيت اللي عنده الاولاد وعنده الدراري غينوض واخا تكون فيه الموت. ولكن شوف من الشهود، شوف شوف شو ال moustache اش داير فيا. ها كيشوف الروينه، روينتي روينه. هادشي كامل خصو يتغسل. السطح سيما، شوفي المرغ في الماء. الا ما دوشتيش اليوم، شوف فيا شوف فيا، شوف ما دوشتيش اليوم زريقه. ها انت وانا، شوف ها هما بجوج الاخرين كيخافوا. مينو ميو، عرفتي فين مخشي؟ راه ميو تحت الطبله. شوفي هما، ها علي زاوه وال moustache. يبقى لكم السطح هكا، فين غتلعبوا؟ نوضوا نوض. وشو واحد جا كيدير الماء ديال الطيور، كيلعب بيه برجليه. سكاي، سيمبا، والله لا بقات فيك عا بلاتي. هانتي كل سيمانه من بغينا نسيق السطح خاصهم يخرجوا لي العقل. شنو؟ اجي تدخل وليدي، خليني نسيق. لا حول ولا قوة. سيمبا المسخوط غطيح، اقسم بالله وليدي، اقسم بالله العظيم. وتندخلوا عاد نتفاهموا. شوف دابا ما نقدرش نغوت عليه ولا نخلعو ولا شي حاجه، الله يحفظ، يمشي يبغي يطيح ليا الزنقه. شوف كيسكت ليا قلبي والله. نقزتي للطير تنوريك شنو. هبط عند خوك سيمبا، هبط عند خوك، هبط عند خوك، هبط عند خوك. جلس حدا. اجي اجي، فين غادي؟ ما كتحشم ما كتسمع. جلس تما، اجي نوريك شنو غندير لك. انت اجي شي انت، ها دخل دخل، يلا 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 سير. والدبه الاخر تا هو غندخلو، يلا سير. تحمقوني. ندخل شنو؟ ها انت كان كيلعب دابا، قال لك خصو الطواليت. واخا ندخل بحال ماما طواليت مأكد. والله مسخك، عاد كنتي فيها وخرجتي حدايا للسطح، كذاب. moustache اجي تدخل، اجي اجي تدخل ماما، اجي زيد، يلا اوبا، بام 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 بام، سيكو، زيد زيد زيد، اوبا، برافو. يلا سيروا سيروا تجلسوا. دابا ملي دخلوا اختي غندور بهاد السطح. هانتي شوفي قابله، وان شاء الله الرحمن الرحيم، الله يطول في عمري وعمرك تشوفي بعدا هادوك البانيوات. بلاتي، هادوك البانيوات اللي كتشوفي تما، كاينين جوج دياولي، واحد ديال الصابون والاخر راكم عارفين كنخدم به، هذاك كيبقى نقي، الاخر كيبقى نقي، ما ديال الصابون ما ديال والو، ديال الخدمة هذاك. ايوا اختي حتى هما خصني نغطيهم تما. هذوك ديال الجيران في سبيل الله طلبوني يحطوهم هنا، حيت مانع عليهم يحطوا لي. شوفوا معايا نتوما، الله يهدي ما خلق. صافي اختي غنحك هاد الزربيه اللي كتقولوا لي خديجة ديك الزربيه طيبتيها بالصابون، راه حيت راكم عارفين اللي عنده القطوط هذه هي حالته داخليا وخارجيا، يعني في الدار خصك تسيق تغسل وتنيطوايي وتدور بكل شيء. ومرة في السيمانة تخرج للسطح، مرة في السيمانة غير تسياق هكا كبير. اما التشطاب تقريبا كل يومين كل 3 ايام على حساب. ايوا والزغب هانتوما كتشوفوا. يا ربي الحبيب تخليهم لينا وتقدرنا عليهم وتكتب لينا الاجر. صافي ونتوكلوا على الله. ايوا هنا اختي بديت اول حاجة بهاد الزربيه اللي كنت مرقداها. ايوا غنقول لك كترجع حالتها مع كنفرشها في الكوزينة كما كتشوفي ديما. ضربت عليها بواحد الفركه وهنا شللتها. صافي دزت لهاد البلاصة اللي كنحط فيها هنايا هذوك البانيوات، ومهم هداك الشيء كامل وال double ديال البوطه مع انا في ال quatrième. وهادو وليداتي كيسلموا عليكم. ايوا خلاص غسلت ديك البلاصة، غسلت البانيوات رديتهم. المهم هادشي كامل ضربت عليه بحكه. غتقولوا لي علاش ال double ديال البوطه؟ حيت انا في ال quatrième وصعيب عليا باش نطلع بوحدي، يعني مرة ملي كنعمرها كنديرها. صافي جيت هنايا للقشاوش الالعاب ديالهم غسلتهم اليوم حتى هما، لعبنا شوية الكره، المهم دردكنا شوية، حكيتهم. هذاك الطويصه فاش كنعمر الطيور الماكلة والماء في سبيل الله حتى هي خصني نحكها ليهم ضروري. ايوا وليداتي هنا حاضيين ما كرهوش يجيو يلعبوا معايا. صافي اختي بردت فيهم غدايدي، ما نعاودش لك مع الحال سخون. صافي هنا غنحط لهم بلاصة فين كيلعبوا هنايا. مع بالليل كنخرجوا نجلسوا هنايا، كنبقاو جالسين. اختي البيت راه سخون، انت عارفه كلشي، ما تنخبيو عليك والو. ايوا ضربت عليها اختي بواحد الحكة كما مولفه ديما، تيد وجافيل اختي وصاني كروا، حيت الصغر ديالهم كيبقى تما وهذا خصني ضروري نقي. وهنا عمرت الطيوره ديالي الماء ديالهم بصحتهم. دابا راه الصيف.